السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتي من جديد في قناتي فاطمه كويزين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. جاتكم اليوم فيديو جديد وخلطه جديده ان شاء الله راح تنال اعجابكم، وهي عباره عن خلطه للتخلص من فكره للتخلص من الكحه عند الاطفال الصغار. يعني بان في فصل الشتاء والمرض هذا بكثره، حبيت ان نستفادوا اكثر من يعني الخلطات الطبيعيه للتخلص من الكحه السعال الشديد. كما كنتم تشوفوا واش نحتاج فقط حبه تاع اللفت، نشوف الفصحى العربيه واش يسميوها، والقليل من السكر الناعم سكر غلاس. نحكم نحشوها على 2، ونحاولوا ان نديروا يعني حفرة في الوسط، ونضع قليل من سكر ناعم، ونخليهم مع في السكر الناعم هذا كنغطيوها ونخليوها يعني وقت ساعة ساعتين 3 تفضل حتى تبيتوها. راح تطلق عسل، عبارة عن عسل. هذاك العسل مفيد جدا للأطفال، مفيد جدا للكحة. هذه الوصفة يعني باش كنت تعرفوها، بل كثير من الناس سيعرفوها. انا امي العزيزه هي اللي كانت ديرها لنا بكثره، ودائما انا ايضا نديرها. بنتي كي تمرض نديرها لها. اتمنى يعني تجربوها وتستفادوا منها، يعني رائعه جدا. كما تشوفوا بسيطه جدا باشياء متوفره في المنزل. ان شاء الله تسيوها وتستفادوا منها، يعني تمدوها للاطفال من عمر سنه فما فوق، بجميع الاعمار. مفيده جدا، ندوها لهم في أي وقت تحبوا، 3 مرات 4 مرات في اليوم، غير مضرة. وبالنسبة للسكر هذاك، كل ما تنحيو كل ما يعني تقوم بتناول ذلك العسل السيرو هذاك اللي كانت تكون من ماء اللفت هذا والسكر، تنحيوه تعاودوا تستعملوا، تضعوا سكر آخر في الحبة هذيك، وتخليوه اذا حتى يتفاعل. يعني تقعد لكم مده 3 ايام انتم تستعملوا، تنحيو تستعملوا مده 3 ايام، ثم تغيروا الحبه لاننا في الشتاء مش راح تفسد لكم. حوالي 3 ايام فقط وتتخلصوا منها، وتديروا حبه اخرى. ولا هذه هي الوصفه، نتمنى تنال اعجابكم. راح ندير لكم وصفات اخرى ان شاء الله. في الاخير ما عليا غنقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.